معناها وافقت على المشروع وعاونت عليه وصولا الى اهم شيء، الناس اللي معناها اللي اعطت فلوسها، اعطت ثقة في السوسيوس وفي الهيئة المديره، وهما بارك الله فيهم مساهمات مختلفة ولكن كلها مهمه. الفلوس كيما مش قيمة في قداش واحد يعطي، اما كي يعطي فلوس اللي هو ربما يحطها في حاجة اخرى ولكن يعطيها للنادي الافريقي، معناها دليل على اهمية النادي الافريقي في حياته. هذه خطوه، ان شاء الله عندنا مشاريع اخرى، خاصة بالنسبة لمركز تكوين شبان. ما نجموش نكونوا شبان وقت اللي نحن عندنا ظروف اقامه تعرفوها الكل، معناها في المبنى وين يقيموا الشبان على غاية من التدهور لا تليق بالنادي الافريقي، لا تعاون النادي الافريقي باش يتقدم، على خاطر النادي الافريقي من الاسس نتاعو هو التكوين. بكم فلسطين، مرحبا بكم يا سيدي، مرحبا. عسلامة سيدي، مرحبا، اهلا. شنو احوالك؟ ça va؟ كيف الامور؟ عسلامة سيدي، السلام عليكم. عسلامة، ça va؟ انا عايش في يجاو منا يعملوا. عسلامة، ça va؟ لاباس؟ السلام عليكم، شنو احوالك؟ السلام عليكم، ça va؟ وانا كان بيني الميرو بالجهة الواحدة. لا لا، عندي رونكاج. الجيش هو دينامو. C'est un coach. C'est pas facile. دينامو. من بعد نحب نمشيو لل inauguration نتاع السوسيوس. D'accord. يعني احنا اليوم يعني بعد نستعرض السوسيوس واليوم الدكتور، واليوم هو نهار فرحة نتاع نكملوا السيرات اللي هو حاجة تبع ال infrastructure. مرحبا بك سي حسن. Merci pour tout l'effort du Socios sur les 4. Effort des adhérents. Les adhérents, bien sûr. Les adhérents اليوم يحبوا يعرفوا اليوم السوسيوس. فلوس وين مشات؟ هم عندهم ثقة فينا برشا وعندهم ثقة فيكم برشا، وربي يوفقهم الجميع. و ce n'est qu'un début. Ce n'est qu'un début. ان شاء الله tout le monde seront sensibilisés pour l'apport indéniable du social, hein, pour l'infrastructure. ان شاء الله tout le monde يعني adhère au projet du social اللي كما تشوفوا سعيد nous encourage énormément، خاطر راهو هي va créer une stabilité، يعني c'est la base, c'est les jeunes, c'est la base du club africain pour redémarrer de nouveau. Ça fait partie de la restructuration. C'est la restructuration en profondeur et c'est le social qui va financer, إن شاء الله, les jeunes, l'infrastructure, les salaires, إن شاء الله, je prévois un long terme. Comme ça, اعطينا le court terme, c'est quoi le moyen terme؟ خلينا نعطيو الناس تعرف l'objectif السوسيوس على شنو قاعدة تخدم، تعرف الناس هذيا كي تلم في الفلوس وين قاعدة باش تمشي، c'est quoi l'intérêt منهم. راهو ما عندكمش فكرة le rôle تاع السوسيوس نجم يكون في افريقيا، واللي نحن نتمناوه ان شاء الله يا ربي. الناس قاعدة تخدم، ان شاء الله نخدم مع بعضنا، لازم نخدم الناس الكل، خاطر كي نقول ما نجمش نكون ادارة وسوسيوس ولا سوسيوس وافريقيا، راهو كلنا واحد. Donc ان شاء الله يا ربي ربي يوفقنا الناس الكل مع بعض. وانا ماذا بيا ديما معناتها la transparence totale. هاو يا ناس شنو ال projet بتاعنا، هاوش نحبوا نعملوا pour le court terme، هاوش نحبوا نعملوا à moyen terme، وهاوش نحبوا نعملوا à long terme. وكي اللي باش نبداو به le court terme ماذا بينا نانونسيو، خلينا ناكسيليري les choses. Voilà. On ne peut pas être clubiste sans être socios aujourd'hui. On ne peut pas dire un clubiste, هو n'est pas socios. C'est notre identité. C'est notre identité. C'est notre identité. برشا حاجات باهية، برشا حاجات باهية كي نبداو ما ماهيش مشخصة في ايد. الادارة كانت في مسؤولية الاداره، الناس الكل مع بعض. تو كيف باش ننجحوا الناس الكل مع بعض. ونبدا essentiellement ان شاء الله يا ربي زاد نرجعوا الناس الكل ستاد معبي، virage نا virage virage virage، نرجعوا الناس الكل يد واحده، نرجعوا الناس الكل خير، نرجعوا الناس الكل نحبوا بعضنا. رانا عندنا parcours صعيب. بالله message للجروبات، رانا عندنا parcours صعيب يا جمهور ال club، رانا عندنا parcours صعيب جاي. انتم قوة ربي. c'est un message ولو انا parenthèse حليتها في نطاق خاطر الناس الكل نخدموا في جمعيتنا. هذوكم ال virage هما قوتنا، ماذا بينا راهم هما يعاودوا يرجعوا، donc هما يعاودوا يرجعونا، راهو قوتنا بهم. ومازال راهو parcours طويل، رانا مازلنا في ال quatrième journée، غدوه نلعبوا cinquième journée، donc مازال parcours طويل والقوه نتاعنا راهو فيكم. ما تخليناش حتى تو، الادارة وحدها ça suffira pas، نقولها لكم، الادارة وحدها ça suffira pas، جوارات وحدهم ça suffira pas. donc راهو عبارة رانا نلعبوا غدوه، رانا غدوه باش تنجمع. donc يعيشكم ربي يهدي الناس الكل، الناس الكل واحدة، ونعاودوا ندافعوا على جماعتنا وربي يوفقنا الناس الكل. message حبيت ندخلوا راهو مش في الموضوع هذا، اما الحقيقة حسستني برشا في نفسي غدوه باش ربي يوفقنا. مدريد. Bien sûr, le financement, la volonté de le faire. Mais le maître d'œuvre. Les deux. En une semaine, hein, président. Une semaine. Ils m'ont dit ça le lundi après-midi. Le vendredi à 16h ou 17h, on faisait l'inauguration. À chaque fois, je gagne les bons. À chaque fois. Extraordinaire. Extraordinaire. Boulot fantastique. Ouais, le plus important, c'est que Les bonnes, non, c'est pas des bonnes, c'est des très bonnes. C'est ça, c'est les bons clubs, c'est ça. Après, on va continuer à avancer dans plein de projets parce que quand on a perdu autant de temps en cours de route, il faut mettre des choses. Mais non, ça part bien, ça débute bien. Demain, je transmets à M. Chibi au moins le petit rapport que vous avez demandé. Il est quasiment fini. D'accord. On verra un petit peu tout ce qui est entrepris déjà, puis l'addition. Comme je l'ai dit. De toute façon, moi, j'attends le rapport et on se revoit tout juste après. Il n'y a pas de souci. Merci pour le job que tu fais. Non, mais attendez, je suis là. C'est dessus. Mais je ne sais pas, juste une question. Oui, سي منذر. سي منذر. سي منذر. هاي فتح لنا فيه شوية سي منذر. لا مش الناس كل باش تعمل virement. وحليتوا لهم مشاكل البنوك، معناها ينجم par exemple انا par exemple نسكن في جديدة، je dis exemple. بنك الزيتون. معناها نمشي لاي بنك. لا لا، زيتونه، بنك زيتونه، تكون زيتونه. Il faut, à mon avis, peut-être, hein, Faciliter. faut leur faciliter, faut leur faciliter معناها. باهي باهي. علاش نقعدوا كان virement؟ انا je pense que فما عباد تلقى handicapé باش يمشيو للبنك، تنجم راهو فما une parente ولا ام تلقى مسكينه راجلها متوفي ما تنجمش تمشي، تسد ما باش تمشي للبنك. C'est vrai que هاك نحاولوا نسنسو. لا هو. نحاولوا اللي حكينا فيه الموضوع هيك les parents يمشيو للبنك et tout ça. قلت لهم ما يسكنش يخسروها. ما عندهمش ما تصعب لهم، تصعب، شو هو مش client يقول ما شنو فما، وساعات تلقى فيه، ساعات تلقى ضايع بطاقة التعريف نتاعو. حتى يمشي. Donc احنا هذوك au moins ال club ما نزيدش. Voilà, faciliter. On va leur faciliter les procédures هذه. عملنا حسابنا باش نعملوا une assurance qui couvre corporelle, qui couvre le Club Africain. قد ينجم واحد هنا تصير له مس crise ولا تصير له حاجه، club doit être couvert. هذا كله ماشيين فيه، معناتها فما des kits. اليوم وينهم المدير الفني وينهم تاع الاكاديمية؟ هو. اليوم تو سي منذر par exemple انا ك parent جبت ولدي عامين تالي ونجي نحب نجيب ولدي غدوه، نحس اللي فما حاجة جديدة ولا؟ Bien sûr. شنو هي مثلا؟ Matériel اول حاجة ساعه، matériel اول حاجه. Matériel. الخدمه زاد كيف كيف، les entraîneurs كلهم جدد. قالوا لي ما بدلتوش برشا. لا لا، الكل تبدل، قعد واحد. واحد من اللي قاعد اللي كلهم عندهم اللي عنده le niveau CAF C. واللي تفهمنا باش ناخذوا CAF B minimum. CAF C, CAF C minimum. CAF C minimum. كلها عندهم ال CAF C. Donc déjà واحنا on va s'occuper de l'entretien de l'infrastructure. لو كان مش انتم اللي هو le plus important. هذا يوقف عليها سي فطناسي en même pas 10 jours تعملت كانت القاعه كلها خمس مخلصه. الفتناسي هو وين يرحم والديه انتم لو سي الفتناسي انا نشوف مرتين جيت à chaque fois نجي 8 ونص 9. 6 نتاع الصباح. لا لا، حتى 9 نتاع الليل مش نزيدك، جيت 6 نتاع الصباح. من مره خلينا نزيدك ساعتين، مره تبداو نزيدك في ساعتين. وتنسيو épaulé راهو محمد. محمد. محمد هو. محمد avec محمد برشا motivation، وذاك ce qui est bien، معناها محمد و moi تحسوا ياسر ال motive. يعطيك الصحه محمد. اي واحد، اي انسان يجي يعاون يجيب واحد منهم، معناها اي واحد لو في مشروع. اما اللي تحكي عليه اللي عندها des degrés، هو c'est le degré الفوقاني. انا مانيش نحكي عن ال degré، اي انسان يعاون ال club راه مرحبا بك. ما فيش شك، ما فيش شك. مرحبا بك، اعمل bureau على ذمتك، اداره الكل على ذمتك. واش قلت لك هكا. انت شوف روحك وين تنجم تعاوننا لهنا، احنا نحطوك فيها في البلاصه. هذيك حل على كل شيء. على خاطر هذوك مستوى certain moment ولا كده. تعملوا له من برا تمشيش اللاعب يضرب لي من داخل. كيما هو مش غلطوا فيها، حطوا من الداخل، donc ونحيناهم من برا. علاش ولا la partie هذه؟ علاش وليت قريت وتنحى؟ فما travaux صارت، نشوفوا نحن اذا كان نجموا مع الولايه ولا مع البلديه، sinon نعملوا على رواحنا. نعملوا على رواحنا، نعملوا على رواحنا. وانا من رايي انا سي محسن نعملوا على رواحنا club. اي، هذاك اش عاملين، هاك تشوف توا مثلا protection تاع les gradins هذه توا on remercie سي وليد بوعديله، هو من سي وليد، سي وليد. برافو عليك، يعطيك الصحة يا والديك. اي moi dans la sécurité هكا ما تبداش واحد يده على قلبه يطيح بهم barrière ولا يطيح بهم. هذه محمد هذا les chaudières. Les chaudières c'est un don. وهذوما سي هيك تعرف راهو خممنا القدام، احنا خدمنا تو trois vestiaires، مازال الاخرين les chaudières، خدمنا نتاع les vestiaires باش يكملوا الكل. معناها بالنسبه لل chaudières ما عندناش اشكال، juste. انا لو يقعد معنا. اه directeur يرجع علينا اليوم هذا image. هما واحد لل vestiaire وواحد للبنات نتاع البوليس. حكاية نبعدوا على الكاميرا. بداية محسن خنزيدوا نبحثوا ونفهموا شوية العباد، معناها البداية لكن احنا بنستفيد معهم حتى واحد ما عطانا دينار، معناها كان يجي publicité في بعض. Les adhérents sociaux. Les adhérents sociaux وزاد des dons من هما بيدهم adhérents في ال socios، كما سي وليد بوعديلة وسي باير، هذوما عملونا برشا. فما برشا ناس vraiment permanents. فما. يعطيهم الصحة جماعة الكل. في حكيم الخلوي في هذوما اللي يدوش. نظامنا في كل شيء. هذوما شنو ولا خممتوش فيه. قبل انا جبت الموضوع، لازمنا شكون اللي لا على خاطر الفار زوز من الناس فيه. Mais c'est bien de faire ça. لازمنا احنا خممنا باش نعملوا deux personnes permanentes. لا كان تحب تستحفظ عليهم اللي تعمل فيه. راهو il faut avoir جماعة اللي maintenance، معناها لازم تبقى ديما ديما vestiaire هكا تشعل شعلان باش تقعد ديما، مش من بعد تجي لهنا والناس الكل تخرج وما فماش خدامه، لا فما شكون ينظف لا فما شكون. C'est bien, c'est une bonne idée. ناخذوهم des gens salariés permanents يخدموا معنا لهنا. هذاك يعني socios. ومو على الاقل اللي نعملوه نستحفظوا عليه. Tout à fait. نستحفظوا عليه، très important، خاطر احنا قد حاجة عملناها سي محسن وتلقى à cause de l'entretien، عملنا حاجة تمشي ما صارش فيها شيء بعد في l'entretien ما عندنا شكون. Donc احنا de préférence راهو surtout نخمموا على في l'entretien. والله شيء يثلج الصدر، والله يثلج الصدر. هو اقل ما اللي يدخلوا لهنا زاد يجم يتعلموا ال discipline ويتعلموا يستعملوا. هذاك حتى ال directeur technique هو بيدو اللي جاء يحب اللي ونحب نرجعوا لازم ولنا كيفاش انا vestiaire لما لازم ما يلوحش الناس. صحيح، لابد باش يرجع. Donc واحنا شنو نوفروا لازم. هو ما نقدرش ما لهوش بلاستيك، ما لهوش طابوات partout، ما لهوش تبابس plastique partout، مش اللي حاجة في ايده ولا واحد. وفما حاجة نشوف ساعات كي عباد الاكسبراي اللي سبقته طلع سبقته طلع. لا attention، حتى الفيتر بركنا وجد صحيح صحيح صحيح، والله رجع نطلع. نتبع فيه راهو الصباح، ان شاء الله les entraîneurs يتعلموا من عنده. راهو وقف لي مخي les cages في طنبك الصغار، درناه terrain كامل بال cage بال cage. ويتعلموا منه الصغار. ما يجيش هنا راهو. يتعلموا منه، يحفظوا منه كل. معناها تبارك الله كل شيء اللي terrain راهو عطيناه الكاسات، قالت لا نحب رخيص. نحبوا يتعلموا. هو لا هو شيء. نكملوا شوية ون صلحناهم برا. السبعة الاخرانيين هم اللي وهذوك عملوا له garde-corps باش الناس ما تلوحش حاجة لبرا. غير البلاصة هذه عملنا لها aménagement، ما فماش ماء. لا الصباح، اليوم على الصباح ال partie هذيك. بربي بربي. نحب نعرفوا برك ال financement هذايا اللي صار à peu près قداش ال budget؟ تقريبا 150. Les vestiaires وحدهم plus que 100. Les vestiaires. Plus que 100. Les gradins بحذاك سي وليد. ما نجمش نقول. واضح. ما نحبش باهي. لا لا لا. لا لا لا، مثال احنا قول لي باش نقولوا à peu près. Local. الحديد، اللوم تاع الحديد فيه 30. فما قريب من 40 مليون. الحديد ثم. معناتها مشينا في 200 مليون. 250. واش نقول لكم هكا باش الناس تعرف، راهو trois vestiaires وحديد كلفونا 200 مليون. ولا bureau directeur. الناس تعرف باش الناس تعرف شنو هو مصروف في ال club، فهميني ولا؟ معناها كان ما لقيناش ال socios وما لقيناش les adhérents تاع ال socios وما لقيناش العباد هذوما، ال club كانت تزيد تخسر 200 مليون rien que pour ça. ومازال باش كيف. نقول لكم راهو. والفرق بحسابه. هو ذاك هو ال but du socios de s'occuper de l'infrastructure، وان شاء الله dans كما قلت court terme تو l'infrastructure، ومن بعد نتلهاو بال En plus حاجة باهيه bénéfique لل club، ما تمسش كاستنا، كاس ال club ما تمسش الجوارات، ما تمس، خاطر راهو très important، خاطر ال financement 200 مليون c'est pas peu، مش شويه. ديما واش نقول لكم انا، يعطيهم الصحه، يعطيكم الصحة socios، وخلي الناس au moins تعرف زاد à peu près شنو هذوما les budgets، معناتها c'est des budgets كبار، 200 مليون. مازال تشوف مازال ال salle نتاع ال basket qui demande beaucoup، وال retapage des chambres de. مازال عندنا. مازال. مازال انا نقول déjà je suis sur un projet، يعني نشوف في ال financement تاعو à peu près c'est 1.3 million de dollars qui coûte pour couvrir l'espace هذا الكل. شفتهم تاع les gens الكل من ال vestiaire لهنا حتى ياخذوا terrain ال foot الكل تولي مسحة. Gonflable. Gonflable، gonflable، c'est 1.3 عندي ال projet الكل حاضر، déjà نلوجوا في ال financement تاعو. يولي عندك هذوما الكل، شفت هذوك اللي بالشتاء الصغار اللي ما ترناوش ainsi de suite، لا هذاك كله يولي كله c'est couvert. كلها couvert. وحاجه باهيه فيها اذا كان نلقاو des sponsors باهيين، خاطر معناها تنجم حتى بالطيارة تتعدى من فوق، ترى l'enseigne ولا ال partenaire ولا حاجه، الطيارات تتعدى من هنا كل يوم كل. انا ساعات نخمم، هما الناس ما عادش مستانسه باللطخه، نعملوا لطخه كبيرة لل salle de basket وضربه واحدة نعملوا. لا، نعملوا هذا وقت مش لطخه ال basket، لطخه ال parc كل، لطخه ال parc كل. يسموها لطخه ال parc. لطخه ال parc. كيما ونعملوا des budgets ونحطوا. عملنا، انا علاش نقول قبل كانت فلوسنا في اللطخه مشات حرام، اللي مشات توا باش تمشي للفايده في بلاصتها. في بلاصتها ان شاء الله. ما انا نقول هكا ولكن الناس راهي تسمع ويحب ال club، راهو يحب ال basket، راهو يحب ال parc نتاعو احسن parc في تونس. راهو فما حاجه، فما حاجه. راهو في شوف فما ناس تخدم وناس تثيق وناس يعطيهم فلوس ويعرفوا باش يمشيو بالمليم ولا بالمية، راهو الناس هداك. اما faut communiquer ça aux gens، يلا نعطيوهم باش نحبوا نعملوا مشاريع وتشوف كيفاش، وتذكرني فيها الكلمة ذي، راهو ال club بالضبط بن قردان L'intérieur يحب. L'intérieur يحب، راهو ناس في سوبو تو كان تابع فيديو، راهو ناس راهي تسمع من l'intérieur، راهو تلقاه فرحان ويخمم في مخه كان نهار اللي عملتوا projet باش يعاون. انت راهو معناتها c'est des gens، احنا نحبوا جمعيتنا ترجع جمعية محترمه والناس الكل تحترمها والناس الكل ديما ال club تقعد في عينين الناس الكل كبيره. احنا اليوم ان شاء الله يا ربي تتعافاو شوية شوية au niveau de l'infrastructure، من اهم الحاجات، من اهم الحاجات. اليوم يا ريت اليوم جاء عندنا بالحق un centre pour les jeunes، un centre pour les jeunes، معناها كيما عندنا les vestiaires يبدا عندنا des jeunes، خاطر عندنا صغيرات يجيونا، فهمني؟ علاش ياكل برا؟ علاش يتعشى برا؟ علاش يفطر برا؟ علاش يشق الكياس مسكين؟ فهمت؟ هو en plus والدينهم مأمنينه عنا، معناها واحنا مأمنينهم عنا. يا ريت احنا كان تولي عنا هاولا un projet pour les jeunes تاع ال Club Africain. ان شاء الله، ان شاء الله الناس adhérents socios توا نطلبوهم باش احنا كل راهو من باب ال socios، كل راهو من باب ال socios. احنا de façon راهو ال socios هي ال club وال club هي ال socios، قلناها 200 مره، mais c'est deux choses qui نمشيو en parallèle et pour un intérêt commun. والحاجة الباهيه هي la transparence معناتها. هذيك ما فيهاش نقاش. هذيك هي. هذيك la transparence ما فيهاش نقاش. احنا ما نحكيوش على ال transparence خاطرها موجوده. اي موجود. On n'en parle même pas de la transparence. اليوم وين نحبوا نمشي؟ C'est quoi nos projets؟ Le court terme، le moyen terme، OK، pourquoi pas نحكيو على long terme. اما اذا كان توا هكا، اذا كان توا نشوف هكا والناس تشوف هكا، راهو تو نعطيو العباد تشوف. Bien sûr. خاطر الناس راهي مش قاعدة تعرف برشا برشا، خاطر يظهر لي. لان احنا تو برشا يطالبوا فينا ايش عملت socios، لكن هو pour un début c'est pas mal. هذا هو، هاك وحدك شو répondre. الناس يسالوا socios قاعدة تعرف. اليوم خلي الناس تبدا تعرف شويه، وهذوما راهو يتسماو ديما نقولها c'est des petits projets. اي micro. راهو socios، انا وسي محسن، راهو حاجات اكبر برشا. حاجتنا برشا صراحه. راهو في حاجات. انا pour assurer la stabilité définitive احنا de notre club passe par ال socios صراحه. انا راهو كيما هو في بالهم هيكل، يعني تعرفوا يعني خدمة تو à l'échelle des jeunes، فما paiement تعرفوا نتاع directeur technique نتاع ال staff، وقت يبدا payé à temps الناس الكل تخدم وتطلع ال club sans problème. اما مش نخدم عام وعامين ومن بعد نوقفوا ونعاودوا نكسروا من جديد. هذا الكل pour assurer هذا الكل، الادارة تعرفوا مصاريف قويه. اذا socios s'occupe des jeunes، s'occupe de l'infrastructure، يعني كيما نقولوا un fardeau يتنحى على الاداره، تولي تخدم à l'aise وال club تبدا stabilisé définitivement. انا هذا اللي à long terme هذا طموح. رانا نحكيو على 200 مليون راه تحتونا منهم، معناها ال club ما جبتهمش من كاستها. راه c'est très important حكيو للعباد، معناها كيف هاو شنو نعمل. راه c'est des budgets، 200 مليون مش شوي، اما خويا 200 مليون. les jeunes توا foot برك يحب لهم les jeunes في 1 milliard et demi dépenses. عندك ال hand، ال basket، كان توصل ال socios تولي تدخل على الاقل 2,5 par an pour les jeunes، يعني كل شيء لل infrastructure وال شو اسمه هو حتى même l'achat des talents. يعني توا ساعات باش تجيب talent من un joueur من équipe، ça demande de l'argent. تولي الكل ندخلوا فيه في ال paiement des salaires والكل، تولي الادارة totalement. احنا سي محسن. ان شاء الله. ديما نقعدوا ديما مع بعضنا نشوفوا quelles sont nos priorités. Voilà. احنا نخدموا par priorité. Quelles sont nos priorités؟ Les budgets adéquats، on communique aux gens et تو تشوف la réactivité. Donc نعرفوهم جمهورنا، نعرفوهم 50,000 مليار شنو هي ال situation، وشوف الجمهور شنو معك. Donc انا à mon avis سي محسن يعطيكم الصحة vraiment. راهو en plus برك الله راهو 200 مليون c'est pas peu pour trois vestiaires، deux barrières. وانا نقول نشكر les adhérents، ديما نشكرهم، هم اللي عطاو الفلوس، فهمني، بالكبير بالصغير، اللي عطاه ب 10,000 واللي عطاه الملايين، نشكرهم برشا، لان لولا المساهمات نتاعهم ما نجموش نعملوا ces projets. ونطلب الجمهور الكل pour adhérer يعني ال socios، لان تو يشوفوا كما قلت انت يعني ال transparence هذيك ما نحكيوش عليها وال crédibilité. اليوم يشوفوا ال résultat في ال terrain بعد، ونعرفوا احنا كان réellement si socios تخدم réellement les jeunes comme il faut، à 3 ans طلع عندنا des bons produits يتفرجوا فيه والناس الكل تشيخ. هذا l'objectif à long terme ان شاء الله. هو حاجه اخرى، on peut aller plus loin في البرنامج كيما حكيت المرة الاخرى. ال socios باش تخرج معناتها بالتعاون مع l'association des anciens joueurs، اي déplacement باش نعودوا نعملوه تبدا مجموعة من ال socios معنا، وكيك من معناتها les anciens joueurs qui font l'événement، un match ولا واحد، وفرد مرة ال socios elle s'occupe des adhérents à l'intérieur du pays. On a autant de clubistes في داخل الجمهورية. اي حاجه. هذوكم لازم ننسوهم. مصلحة ال club راه الناس الكل مش اي. مصلحة ال club راه الناس الكل، مش مصلحة الاشخاص. اي، مصلحة ال club، bien sûr. Il a fait pour ça راهو معناها هذا على 45 مليار ديون. يوسف العلمي avec 43 millions de dinars de déficit وقد لك هذا. احنا ثلاثة vestiaire ات 250 مليون نحكي كنا سامحني سي هيثم. احنا راهو يجي يقول لك il faut pas، شوف، il faut rendre à César ce qui est à César. راهو يوسف العلمي راهو مش je معناها راهو واحد، اما يرحم والدين والديه ce qu'il a fait. معناها تو كان اليوم هكا ما نتصور، imaginez قداش تكلف هذا ترجيعه، فهمت؟ معناها vraiment. يوسف 6 نتاع الصباح تقابل انا في ال parc، 10 نتاع الليل ساعات نقول له يوسف بارك دخنت بنروح نروح. لا لا. لا وقت. خدم ويجي عباد بعيدة ما تعرفش، قاعد شاد فيسبوك يبدا بيهم عليهم واحد. يوسف والهيئة اللي خدم معاه. وخلى واحد الناس وبنى كل بدا يبني في خدمت ال club وراها. العصرية، ما نكذبوش. تصور في les conditions هذوكم ورجع لك ال parc نتاعك هكا. ما تنساش حاجة تو اخرى. باش نقول لكم حاجه، حاجة اخرى. فما ناس ما تعرفش وقت اللي ملاعبيه كي يجوا يصحوا لك في ال club، لو كي نهبطوهم لل salle de musculation ونهزوهم les vestiaires نتاعهم وين باش يبدلوا حوايجهم ويدخلوا يشوفوا ال terrain نتاعهم، راهو فما عباد والله ما يسخروا رواحهم في تونس بال matériel. شوف عباد haut niveau، مش نحكي لك انا عباد جاية من برا لعبه في des grands clubs ولا مرانيه des grands clubs، كي يدخل يقول لك صار اي impressionné. معناها نحكي لك انا، مانيش نحكي les conditions de travail. الكل، معناها اللي يلعبوا لبرا وجاو يلعبوا لبرا وجاونا، quand ils voient les conditions اللي يترناو فيهم واللي يدوشوا فيهم و les vestiaires وال salle de musculation à peu près يظل متكلفه 900 مليون وحده هذيك appareillage برك. Donc معناها تبارك الله avec la conjoncture 43 مليار مثال. يرحم والديك de façon يوسف العلمي، ويرحم والديهم ويرحم والديك. معناها يخليهم ستة. ما تنساش ال club كانت الترانة تكري تيرانات، مرة في l'annexe ومرة في زويتن ومرة من انا je reçois au minimum par semaine 3 4 coups de fil باش des grands clubs يجيو يترنوا لنا. يا اخي شكون ما ترناش السنة هنا في ال parc؟ الهلال السوداني، l'équipe nationale تاع الجزائر، l'équipe nationale تاع تونس، شكون ما ترناش السنة هنا في ال parc؟ ونقول لك حاجه، وراو كان نشوفهم مساكن كيفاش. Alors les équipes تاع ليبيا يمكن كنا on a reçu 4 5 clubs، 6 clubs من ليبيا، فهمني؟ Surtout كي ياخذوا ولادنا معناها يجيو direct، يعرفوا اللي خاطر فما la bonne infrastructure، يعرفوا اللي فما تيرانات باهيين، ويعرفوا اللي فما gazon باهي، ويعرفوا كل شيء. ولعبنا des matchs amicaux برشا زاد. والعم oui معناها الحقيقه. تولي ال club تخمم على l'hébergement، comment l'héberger. هوني تولي تعمل deux zones، تعمل terrain و salle de musculation تخمم تسكن. الناس راك كي تشوف هك، راك كي تشوف هك راهو يوليو motivés باش يعاون. Donc راهو الناس راهي تحب تشوف. Vraiment c'est يعطيكم الصحة. راهو واش نقول لك، ان شاء الله يا ربي نمشيو ونتحسنوا، نمشيو ونتحسنوا، نمشيو ونتحسنوا. Donc قدرة ربي. هيك نعمل طلع على الاكاديمية. حتى ولا كان شفت l'éclairage. هذا من صاب جيت انت قبل ما يتصل، صاب جيت شفته قبل ما يتصل، جيت نتفرج فيه، بالله العظيم شيء يسخفك. كيفاش ولاو مازال. وري l'éclairage، شوف. هذا الكل هذا كله. كله. وش نقول لك، ça coûte l'argent، ça غالي هذاك. قداش ال projecteur؟ 20 مليون. لا لا، ال projecteur قداش؟ Projecteur هذوما 250، 48 projecteurs. 250 دينار le projecteur كاع. غير main d'œuvre. انا معناها كاع 20 مليون. ديما نشكروا les adhérents تاع السيسيون، ديما نشكروا. الباب سكرناه. خاطر بلاش بيهم هما الاناره راكم شفتوا نور ال parc، نوروا لنا ال parc، نوروا لنا ال parc. السوسيوس peut aller plus loin. ان شاء الله باذن الله احنا هذا ال projet ان شاء الله خير من هكا. قدرة ربي. نبداو من هنا وحنا ماشيين غير حتى الواحد في الدين في terrain غدا، خاطر في الفيديو اللي يهبطوا فما بلايص ما اسمها، نكملوا منا نتعداو غادي ونمشيو لك. وقتاش يحضروا l'équipe؟ حاضر. راني كي نشوف هكا. حاضروا، اليوم حاضرين commande ولا ونهار à partir de lundi les 5 باش يحضروا. Donc à partir de la semaine prochaine باش ياخذوا نتاعهم des cartes avec un QR code باش نعملوا l'entraîneur وال délégué عنده في ال application على ال portable نتاعو، كيف انت تبدا داخل يعدي ال QR code يشوفك خالص ولا لا. ما كانش ما تدخلش من الباب هذا. Parfait. كي تشعل خضراء تتعدى، تشعل حمراء ما تتعداش. Parfait. وشنو c'est des barrières ولا؟ Non، بال portable تلقى نتاعو. واحد هو عنده كارتة، وليد صغير عنده badge فيه QR code، كي يعدي تشوفه خالص ولا لا. انا هاني نقول لك le plus important la qualité. Le plus important, la qualité. C'est La des qualité de entraîneurs l'académie. Qualifiés. C'est des entraîneurs qualifiés. L'équipement زاد راهو très important. جديد. خاطر apparemment l'investissement اللي كله عملتوه جديد. في l'équipement. 12000 دينار. Voilà, donc مانيش نحكي على ال volet technique، نحكي لكم ونحكي لكم bien sûr l'image ماذا بيا الصغيرات هذوما يبداو الناس الكل في sac نتاعهم. C'est réglé. Tout ça خاطر راهو شوف الصغير هو جن ال club هذاك بالنسبة لي هو اول نهار كي دخل ال club، وديما نقولها لهم جماعة les jeunes، نقولها لهم هكا حتى كي جماعة les tests يجيو يعملوا test عطية مليون، هذاك يكبر نهار اخر يولي طبيب، يولي مهندس، يولي المليون هذاك يتذكر التاريخ نتاع العام هذاك مش يعمل test في ال club، راهي تقعدوا للتاريخ. حسنوا ال conditions، ما يدخلش كما كان قبل ال terrain هم البلايص. قلت لك انا مشيت معاك حتى جماعة اللي جاوا عداو les tests. عطية مليون. فهمت، قال لك اللي يجي يعدي les tests ياخذ مليون. souvenir. هو مش كي باش يدخل ولا يعمل ما test وات، الناس كل تاخذ مليون ياخذ. حتى عمل test وما عادش باش يعرف. هذاك راهو ما تشوفش اللي يقعد خداوه طول عمره. حياته الكل هذاك يقعد بيه مليون، اول نهار لبس مليون ال club، عمل test ولا قعد في ال club ولا صح في ال club. حبيت خممت في موضوع آخر بعدين. حبيتك ال espace غادي نعملوه espace parents، العباد يجي يقعدوا يريد الناس يستناو ساعة وتروتر قاعدين على المادة في البر، مش معقول. نعملوا لهم chapiteau، تو نشوفوا مع السوسيوس ان شاء الله في les prochains chapiteaux و distributeur، مش واحد يسربي القهوه، لا لا، distributeur ارمي فلوس تخرج القهوة وبقى يقعدوا فيها les parents، خاطر هو يحب يستنى ولده ولا يحب مش معقول باش تخليه في الشارع. فما ناس يجيو منهم مراة كبيره، كان قعدت دايت مراة كبيرة حتى كرسي قاعدة تستنى في ولدها، هي جابت الكرسي نتاعها. يا سيمون سيمون. هذا من تالي يجي espace. يا سيمون. Oui. الكبده نشوف. هذا هو. هذوما صغيراتهم. Donc احنا on veut relever le niveau، on veut relever le niveau، لازم تطلع niveau، تبدا عندك une prestation تاع les meilleures conditions، احنا هما شو مدخلهم. نحكي علينا احنا. نعطيك scoop. احنا عندنا local presque مبني شوية aménagement بحذا الباب غير مستغل. الشارع هذيك هاي كمان. ونعملوا فيها حتى احنا في ال projet باش نركبوا deux caméras منهم يستغلوهم، يولي يقعد يتفرج في ولده في التلفزة. ولا باش هذيك نعملوا وهذيك streaming. تقعد العصر. باش يبدا قاعد ال parent وعنده تلفزه قدامه وراه ولده يترن، يقعد يجي يقعد هو يبدا قاعد غادي يتفرج. مش خاص. لا لا لا، خلطنا لك. والله. خاطر les parents راهم يدخلوا في رواحهم، هذاك عليه يخرجوهم، راهو انا نعرف. هذه هذه مسألة. هذه نعرفها. هذه هي مسألة. مسألة ما نتكلموش في هذه. احنا نحبوا les parents نعزوهم ونكرموهم. يجي يقعد ما يقعد. يقعدش في بدير تو تجيب ولدك تعمل كيف. تقعد غادي، تبدا تقعد غادي تربي ولدك قدامك. تجيب ولدك انت تعمل كيما les parents هذوك. Professionnalisme. احنا شو وفرنا لكم؟ احنا هذا شنو نحكي. وماشيين بحول الله، احنا نحبوا rehausser ال niveau، لازم يطلع ال niveau وناخذوا بخاطر الناس الكل، احنا عائلة، c'est la famille. نجموا حاجة اخرى pour spécifier معناتها les parents، un badge ولا badge معناتها كيما موجود في برشا جمعيات، badge d'accès parc هكاك باش تعرف انت. احنا مش، سامحني، احنا مش نخموا توا. في l'accès لل parc. مش توا. احنا نخموا اللي يجيب ولده. إيه، حتى ال parent اذا un badge. يجيب ولده ننظر توجه جديد نتاع entraîneur senior ولا ال directeur technique، ما يحبش les parents، يحب كان ال joueur داخل ال terrain، خليك جوج كبيرة قلق. هو بلاص يجي يستنى ولده في بلاصة. راهو مفهوم علاش، هو راهو مفهوم علاش مش خرجنا les parents، ولا وين parenthèse احنا خليناها مش في وقت les parents. راهو احنا المدير الفني يقول لك pour l'intérêt de l'enfant. هذاك علاش. خاطر ال parent وجوده غادي ي créer la pression على روحه كابو ولا ام، وعلى l'entraîneur اللي راني فيه، وعلى ال joueur، على ولده اللي يلعب. راهو فما des parents يعمل pression على ولده من برا، حتى شبيك عطيت passe هكا، شبيك يتفرج بالعاطفه. يعمل pression، du coup حتى الطفل يكون مليح يولي مش مليح. اكثر من هكا سي هيكل، راني حضرت انا. غزرني. يعاركوا في les entraîneurs. برشا ملاعبيه كبار وكانوا عندنا في les jeunes ما تهلكوا كان من جرة les parents تاعهم، ما نحبش نسمي الاسم، راهو برشا ملاعبيه اليوم عندنا ملاعبيه في ال club حتى في ال seniors تضروا من les parents تاعهم. معناها احنا اليوم راهو ال parents مش احنا عندنا حاجة ضد ال parents. لا، اليوم بالعكس، احنا باش نعملوا اليوم عندنا راهو الناس الكل مصلحة الطفل. الطفل كانوا غزلي parfois يا سيدي الطفل يتعدى passage à vide، هاك البو يهدي، وهو l'entraîneur شاد شلق بالطفل، وال directeur technique لقى عنده حاجات يحب يصلحهم، فما خدمة يلزمها تخدم. احنا les parents. ما يسالش، يحب يفهم راهو، ولا ما عندناش مشاكل مع les parents. احنا l'objectif c'est la qualité، نحبوا نطلعوا وليداتنا. ال parents يعمل برشا pression على الصغار ولا غالب، هذوكم راهو الصغار ديما راهو هذيك هي الكوره. حاجة اخرى راهو c'est vrai كون نسمع هكا راهو نعرف قداش فما 10 ملايين في تونس، راهو 10 ملايين يحبوا ولادهم يلعبوا في شو رايك؟ راهو عندنا 10 ملايين يحبوا يلعبوا ولادهم في ال club، وال10 ملايين كلهم يراو ولادهم ملاعبيه باهيين وكابيتانات في ال club. donc احنا نسايسوا بعضنا، وراهو احنا راهو جبنا directeur technique de très haut niveau، مش راهو جبناه باش يخدم ال club، مش مشاكل مع بارونات ولا عنده مشاكل لا مع بارونات ولا مع صغار ولا مع جوارات صغار ولا مع انترونورات. donc هو وحده وحده باش يصلح، il est sur un projet. donc déjà انا قعدت انا وياه على ال rapport donc معناها هذاك هو، نخدموا نخدموا كان. donc les parents راهو ماهيش، اما احنا مطالبين باش نحطوهم في des meilleures conditions، كي يجي يوصل ولاده ولده نحطوه هذا الشيء. لازم يفهموا ال professionnalisme، هذيك هو، لازم يفهموا les جمعية professionnelle، هذيك هي. انا راه صورناهم les parents حتى واقفين في ال conditions باش les membres socios والعباد تعرف علاش مشينا لل projet هذاك. لا لا لا، ما توا هذا الموضوع هذا نحبوا نعملوا الموضوع هذا ناخذ stop، ما عادش نزيد نحكي فيه، خاطر هاكم تراو شنو اللي صار، تفرجوا ها ال terrain كيفاش ولا، ال infrastructure قاعدة تتحسن، البيرو واقف للجمعية ككل، وراهي مش جمعية عاديه. تو انتم تعرفوا مش جمعية عاديه، لازم برشا امكانيات. واذا كان تحبوا اللي يطلب ماذا به يمد يده. مع بعض. محلولة للناس كلها. مع بعضنا. والسوسيوس الطريقة هي التو الوحيدة الناجعه تخلي العباد تساهم على البنية التحتيه. Allons-y, il faut mettre la main dans la main ويزيو من التجاذبات ومن التفرقة ومن الشعار قلت الناس الكل، السوسيوس والجمهور والاداره، الكل مع بعضنا، مش طرف واحد، الاطراف الكل لازم تتلم على الشعار نتاع النادي الافريقي ان شاء الله. صحيح. احنا نتعاملوا مع الناس باسلوب حضاري زاد، c'est très important، pas d'agressivité، ما نحبش هكا. donc نوعيهم les parents ونفسروا لهم، نسيسوا روحنا معاهم، راهم هذوك نتاعنا معناها Club Africain راهم. Bien sûr. معناها هذاك من بعد من هنا يمشي للاستاد يتفرج في ال club ويشجع، معناها راهو من ال club. اما donc اما نحن pour l'intérêt de l'enfant، pour l'intérêt de la qualité نتاع الخدمه، les parents de préférence نشوفوا لهم l'espace اللي يقعدوا فيه، ان شاء الله هذاك دورنا نحن. بارك الله فيكم. ماشيين فيه. بارك الله فيك انت. Merci beaucoup. راه وقتها معناها نجم تدخل في ال investissement. هذا l'objectif. هذا l'objectif ultime احنا. انا قلت لك المرة اللي فاتت. انا l'objectif. اللي هو اللي خلص الشهري وهو اللي خلص في الايجار هو، فهمني. راكم تشوفوا توا، شفتوا عملنا دورة احنا الرئيس في هيكل الدخيل، شفنا الانجازات اللي بدات بهم السوسيوس، خاطر الناس الكل تستنى في السوسيوس ايش قاعدة تعمل. اليوم عندكم trois vestiaires شفتهم pour les jeunes، شفتوا كيفاش ال protection تاع ال gradins، ال bureau نتاع ال directeur technique وال bureau نتاع l'académie وال éclairage في ال parc، يعني شيء يعمل كيف هذا، يعني حاجة ترجع les adhérents socios اللي نشكرهم، للناس اللي ساهمت. تشوف اليوم فلوسها وين مشات، مشات في مصلحة النادي الافريقي. هذه كما نقولوا ما هي الا بدايه. يعني نطلب ال clubistes الكل باش يشاركوا في السوسيوس، لان باش يشوفوا يتغير النادي الافريقي بالمنجد، باش يتغير ويكون اللي يحبوه النادي الافريقي، ويشوفوا ان شاء الله d'ici 3 ans 4 ans يشوفوا une nouvelle génération de joueurs اللي السوسيوس تبدا متساهمه فيها. هذا ايش باش نقول لهم انا، يعني نوعدوهم ان شاء الله à long terme ال résultat تكون sur le terrain نشوفها. اليوم يشوفوا l'infrastructure، اما نهار اخر باش يشوفوا des joueurs يدافعوا على drapeau الجمعية ان شاء الله. سي محسن، كما نعرفوا برشا فئة كبيرة معناها من جمهور النادي الافريقي اللي ترى في مستثمر جديد، برشا فلوس دخلت للجمعيه، وترى انه دور السوسيوس كما نقولوا ما عادش عنده قيمة كبيره. شنو هل ترى انه لازم فما حملات تحسيسيه باش الجمهور يعرف قيمة مش حملات تحسيسيه، ما يلزمش. جمهور النادي الافريقي يظهر لي خذا الدرس، كان مازال باش يغلط غلطه اخرى. احنا نشوفوا قبل ما يجي فرجي نحن نقولوا اخويا نتلاو نقولوا اليوم لازمنا نتلاو ب les jeunes. اليوم نحبوا جمعيتنا تطلع الفوق، on le remercie، يعني فرجي اللي عاوننا وكل شيء، ولكن ما يلزمناش نغلطوا. ونعملوا إن غلطه كبيرة تنجم تتكلفنا، ما يلزمناش نرجعوا بالتوالي. اليوم هاكم تشوفوا هذه هو اللي يقعد في النادي الافريقي، هي l'infrastructure و les jeunes، اللهوه ب les jeunes هي اللي باش تقعد وهي اللي تامن ديمومه النادي. اذا اليوم المحب ماهوش فايق للحكايه هذه، نقول له الدهر ما ربكش. يلزم الاغلاط اللي وقعت في الماضي ما عادش نرجعوا لها. اليوم الخدمة هذه بتخلينا باش ما نقعدوش نعاودوا من جديد. اليوم وقت اللي يشوفوا اللي السوسيوس قاعدة تخدم في الخدمة هذه، راهو هذه يامن مستقبل النادي الافريقي. اليوم الله اللي قدر يقع incident اخر ولا اللي هو، ما عادش عندنا الحق باش نزيدوا نغلطوا، ما عادش عندنا الحق. يلزمنا اليوم نبداو احنا اليوم في l'euphorie هذه اللي موجود فيها الجمهور، لازم نقولوا نجموا نخدموا مرتاحين ونجموا نامنوا مستقبلنا. اليوم نبداو توا الخدمة اللي بها الرسمي هي توا بدات. قبل ما نجمش نخدم، قبل قاعدين نخلصوا في الديون، نخلنا نصلحوا في المشاكل، نصلحوا هذا الكل، ما نجموش. اليوم الديون وفات، الجمعية قاعدة تخدم على روحها، عاونونا خلينا نمشيو لبعيد باش نهار اللي تقع عندنا اشكالية ولا اللي هو نلقاو روحنا مامنين. اليوم بنينا البنية اما ال base مازالت، الساس اللي بالفايده مازال. اليوم احنا قاعدين نساهموا في بنيان الساس، لازم انتم تعاونونا. انا نطلب الجمهور يكون فايق، ما يلزمش يغفل. اليوم الخدمة هذيا مهمة جدا، يعني نشكر الناس الكل اللي قاعدة تمن بالسوسيوس، ونطلب المحبين الكل باش يعاونونا، لان هذه هو يعني مستقبل النادي. احنا اليوم تعبنا باش النادي الافريقي خرج من الازمة هذيا، ونشكر يعني المستثمر اللي جاء وعاوننا باش خرجنا من الازمة. ما يلزمناش نزيدوا نغلطوا، يعني هذا c'est التاريخ نتاعنا يقول لنا ما عادش عندنا الحق باش نزيدوا نغلطوا، وهذا هو اللي نحب نقوله، هذا اكبر message.